Bonjour et bonsoir à toutes et à tous. Salam alaikum. أزف اليوم في قناة ديزا ديفير 2017 جيتكم بان gâteau d'anniversaire يصلح هكذا l'anniversaire ولا أي مناسبة. أنا المناسبة تاع اليوم ندير كيك d'anniversaire pour une petite fille. Voilà. Pour la génoise ندير génoise وشوكو ندير génoise vanille. فوالا نبدا على بركه الله. هنايا نبدا بلا جينواز تاع اللي تخرج بالكاكاو وشوكو. فوالا المقادير هذو هما: عندي 5 بيض، هنايا درت البياض، وهنا راه هنايا الصفر، وهنايا عندي 2 مغارف كبار كاكاو، هنا عندي 70 غرام 70 غرام سكر، هكذا سكر عادي ما يعادل 3 مغارف كبار، وهنايا عندي 30 غرام فرينة، وهنايا عندي 70 مليلتر تاع الزيت ورشة ملح. هنا واش نبدا ندير رشة ملح، هنايا نبدا نخلط شويه لو بلون تاعي هكذا، فوالا، ونزيد عليه نزيد السكر ونبدا نضربو حتى يولي بالباطر، حتى يولي ناجح هكذا كي الثلج. فوالا هنايا شوفوا خلطته بيان، طلعته حتى ولا هكذا. فوالا دوكا واش ندير، نبدا نزيد هادو لي جون دوف. فوالا هنايا راني خلطت ميم لي جون. فوالا وهنايا نزيد نضرب وندير غير بشويه بشويه الكميه هذه تاعي تاع الزيت. فوالا نوريك الخليط تاعي. دوكا هنايا عندي مغرفه لا فاني، نزيد فارينة، هنايا عندي هذه كإضافة، عندي مغرفة ولا ندير 2 هكذا تاع اللوز مرحي. اللي حابه دير اضافه هذه ديرها، ماشي متوفره عندها دير مغرفه ولا 2 تاع كاوكاو، ولا ما ديرش كاع، هذه كاضافه فقط. فوالا انا نحب هكذا لا جينواز كي تكون عندها هكذا لو كود تاع كاش مكسره هكذا تخرج هايله. نبدا ندير في لافارين، خلط غير بالعقل، نزيد ميم 2 مغارف تاع كاكاو. فوالا هايلك النتيجه تاعي، هايلك لا جينواز. فوالا هنايا واش ندير، سواء اللي حبت دير ديراكت لا جينواز تاعها في المول ابخي تديفيزي هذيك لا جينواز كي تطيب اون دو، ولا تقدري تقسمي الخليط تاعك طيبيه طيبيه للنص، تخرجيها وتزيدي ترومبلاسي نص واحد اخر. فوالا هنايا انايا فضلت نقسم هذا لو ميلونج تاعي اون دو. هاوليك النص الاول درتو هكذا، نضربو هكذا وحده ولا 2 هكذا باش يخرج كاع لو فيد هذاك اللي كاين داخل هكذا. وهذا دوك كي طيب لي هذا نولي نطيب دوزيام هذا. دوكا هذه يعني شعلت الفور. لا جينواز ما تطولش، بين 8 دقائق 10 دقائق تنحي لا جينواز تاعك وراهي طايبه. فوالا هايليك النتيجه، طابلي النص هذاك الاول من كوبي ما والو. وهنايا درت نفس العمليه هنايا ونخلي النص دوزيام يطيب.
فوالا هاوليك ثاني نديرو نفس الطريقه هكذا نضرب به خطره زوج فوالا ونحطو ثاني 10 دقائق يطيب. رانا كملنا دو جينواز وشوكونا وكاكاو. دوكا ابخي نباسيو نباس لا جينواز فاني. هنايا نبدا لا جينواز تاعي فاني. بون برسك نفس المقادير. هنايا عندي 5 بيض صفار هنايا والبياض هنايا. هنايا عندي رشة ملح. هنايا 70 مليلتر تاع الزيت، 70 غرام تاع السكر، وهنايا 70 غرام فارينة و اون كويير هكذا تاع لافاني. وانا الاضافه تاعي زوج مغارف تاع اللوز مرحي. اللي حبت دير اللوز كاوكاو مرحي ولا ما ديريش كاع فوالا. وانا ندير لي زيتاب كيما اللي درتها في لاجينواز الاولى. راني هنايا كملت فوالا. هاوليك لو ميلونج تاعي تاع لاجينواز فاني فوالا. وندير نفس الطريقه نقسم لاجينواز تاعي اون دو، نديرها هنايا ونطيبها على زوج خطرات. هاي النتيجه تاع لاجينواز تاعي فاني فوالا. هاي لك الاولى هاي لك الدوزيام. هنايا عندي المقادير تاع لو سيرو اللي ندير لهذه لاجينواز. الجينواز هذوك نسقيهم. انا بون انا ما نحبش بزاف لي مسقيه بزاف حتى غير بشويه صافي. هنايا عندي قريب نص كاس سكر ولا بالمغارف. درت 3 مغارف كبار سكر سكر. نزيد كاس ونص ماء فوالا. انا هذه اضافه فقط. نزيد لها ان بتي طرونش هكذا تاع سيترون ونخليهم يغليو 10 دقائق ونطفي عليهم فوالا. هنايا حبيت نوري لكم هذاك السيروم فوالا. هاوليك كي تكملي 10 دقائق ابخي تقدري ديري مغرفه ولا زوج تاع العسل، عسل مرجان لي عندك لي تخدمي به في الطياب تاعك ديريه، ولا العسل الحر كيما حبيتي. ديري مغرفه تشوفي يخرج واحد لوغو ولا اروع فوالا. هنايا عندي حبيت ندير اون كريم كراميل لي نسحق. هنايا عندي 4 مغارف سكر كبار. هنايا عندي لا كريم فريش نستعمل اوبلا، وعندي لو بور، وعندي الملح. هنايا في كاسرونه نبدا نحط، ما نحطوش في دفعه واحده، نحطو 2 3 فوا فوالا هكذا. نخليه يذوب حتى يذوب كامل. وهنايا عندي شعلت ندير 100 مليلتر تاع لا كريم فريش فوالا. هنايا ثاني نزيد نص هكا نخليه يذوب، ونزيد هذا الباقي اللي باقي هنا فوالا. هنايا راه داب. دوكا هنايا لا كريم فريش هذه بالكم بالعقل سينو طرشكم فوالا هكذا. وخلطي غابيد فوالا هكذا. دوكا نخليه حوالي دقيقه فوق النار ونحيه فوالا. هايليك بعد ما جازت دقيقه شوفوا بدا يتجمد هكذا. دوكا واش ندير؟ نكوبي هكذا، نكوبي مورسون دو بور هكذا ونديرو هنايا فوالا. هنايا بعد ما ذوبت هذاك لو بور فيها، وهنايا عندي حوالي نص مغرفه صغيره تاع الملح فوالا. هاوليك لو كراميل تاعنا واجد نديرو هكذا في حاجه طبسي هكذا تاع الزاج
فوالا. وهنايا لازم نغطيه هكذا باش ما يديرليش القشره، ونحطوه في الفريجيدير حتى يبرد تماما. تولي لي ستون كريم كراميل. هنايا راني في لا دوزيام كريم، لا كريم دوزيام. عندي هنايا نص لتر تاع الحليب، نديرها هنا مغرفه ونص تاع السكر، نزيد زوج مغارف ما يكونوا بيان بومبي هكذا تاع مايزينا. فوالا. ونزيد لي شوكولا بارد في بارد، ومن بعد نحطها فوق النار كي تولي لي ان كريم. نزيد لها شويه لو بور ولا مارغرين. فوالا. فوالا هاي ديك لا كريم تاعنا. دوكا نزيد لها un morceau de beurre. هنا ونخليها تبرد. تقدري تزيدي وحده هكذا، وحده دانيت وشوكولا هكذا ثاني تجي لي كود تاعها شباب. فوالا نخلوها تبرد. فوالا هنايا راني طلعت لا شونتي وشوكولا، طلعتها كيله بكيله. انا لا ما نقصت شويه حليب باش تجيني شويه لا تيكستور تاعها هكذا شويه شاده روحها اكثر. هذه لا كريم اللي درتها معكم، وهذا لا كريم كراميل هذاك ثاني اللي درناه. فوالا. دوكا واش نديرو؟ لحقنا لو مونتاج. نبدا نخدم. هنايا نبدا نسقيها هكا مي غير شويه ماشي بزاف، سورتو هذه لا بروميير ما لازمش تسقيها بزاف باسكو كي تزيدي عليها لو بوا تولي تشدش كاع روحها. فوالا. واش ندير؟ نحط عليها لاموس هذيك. انا هنايا كي كملت لاكوش تاع لا كريم شونتي وشوكولا، درت شويه الجوز. نتوما ديروا اي مكسر متوفر عندكم. وهنايا ما تكلفش بزاف باسكو هنايا يا ربي 3 حبات تاع الجوز، هذا ما كان 3 فتتهم يكفوا. وهنايا دوكا عندي هذه جينواز فاني، دوك نحط. فوالا هذيك بعد ما نحيد لها لو بابي دوكا نحطها ثاني هكذا، نزير شويه برك هكذا عليها باش تشد. باش تجيني قد. فوالا هكذا. واش ندير دوكا؟ نسقيها. فوالا هكذا يكفي. هنايا واش ندير؟ نحط لا كريم هذيك اللي وجدتها ثاني. فوالا هاوليك درت نفس العمليه بلا كريم دوزيام وثاني شويه الجوز. فوالا راني درت. شوفوا كيفاش درت الطبقه تيبان لكم. هذه كاكاو فاني كاكاو. فوالا ندير لها هكذا شويه باش تحكم شويه روحها. فوالا دوكا واش ندير؟ نسقيها. فوالا
بعد ما سقيتها راني عندي لاصوص كراميل اللي وجدتها نديرها من الفوق. فوالا هاي ديك لاكوش تاعنا تاع الطبقه تاعنا تاع كراميل وشويه هكذا جوز. هنا ندير هنا ندير شويه باش تشد روحها وثاني نسقيها. واش ندير ديريكتومون كونجيلاتور 2 à 3 heures زوج الى 3 سوايع بيان. ابري نديرو لو مونتاج ثاني تاع لا كريم فري بلوتو لا شانتي فاني لا شانتي بلانش ندور عليها كاع ساير داير. ابري ندير التزيين الاخير. فوالا شوف كيفاش تجي الطبقه تاعنا هذه. دوك تشد روحها في الكونجيلاتور. راني هنايا بريباريت لا شونتي تاعي بيان، متكونش خفيفه بزاف، تكون شاده روحها هكذا. وراني نيطالي كاع على لو غاطو تاعي. ديري هكذا باش تولي ملساء هكذا وما تديناش بزاف لا كريم. نسيو نعطولو الشكل تاعو تاع القلب للكاطو. فوالا هاي ديك بعد ما راهي خرجتها من الكونجيلاتور. هذا بيان سور يتباع ستان كارطون هكذا تاع الكوفريت يتباع عند لوازم الحلويات. لصقتو الفوق، درت له شويه لا جولي هكذا. دوكا راني طلعت لا كريم شونتي درت لها لا كولور روز كلير هكذا، حطيته في لا بوشادو. دوك نخدم لي بيتيت روزاس بوغ لو غاتو هذا. فوالا نوريك لو غاتو تاعي بعد ما كملت لا شونتي. شوفوا هنايا درت شويه ديال روزاس كبار، بعد درت عليه هذا لي بيتي روزاس. اي فوالا لو غاتو. دوكا نزيد نحطو في الكونجيلاتور يبرد تري بيان. ابري نديرو تزيين خفيف بلي شوكولا ايتو من الفوق هكذا غير شويه برك. فوالا هكذا لحقنا نهايه الحصه تاع نهار اليوم اللي هي ان غاتو ان كيك دانيفرسير غاتو دانيفرسير pour une fillette à l'occasion d'anniversaire de ma fille. alors هذا هو الغاتو اللي درت لها في ميزون، ودرت لها شويه هكذا ديكور كل وحده والذوق تاعها والامكانيات تاعها واش راهي موفره في الدار. فوالا ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. على بروشين فيديو ان شاء الله. نسيو لو غاتو هذا يجي هايل بزاف، هايل وبزاف بنين. على بروشين.